أهلا، اسمي مريم ياسين، ಮಾತಾಡ್ತಾನೆ طالبة بكالوريوس في اليابان. ياهو مينا سريع مريم دس كيونو فيديو سايكو مدمي تكداساينا. في الفترة الأخيرة ضليت أفكر إنني حابة أشارككم بعض الأشياء اللي تصير معي في اليابان، سواء كان من مواقف أو تجارب معينة، لكن حسيت إن أنا ما أقدر أوصلها لكم عن طريق الفلوجات أو الفيديوهات اللي أنا أسويها، ففكرت إن أنا أسوي سلسلة جديدة أو كل حلقة أتكلم عن شي معين. فاليوم راح أبدأ معاكم بحلقة جديدة من سلسلة اليابان مع مريم. أكيد ما راح أوقف عن الفلوجات اللي أنزلها، ولكن هذه راح تكون إضافة ثانية في القناة. عنوان الحلقة الأولى راح يكون ليش اليابان؟ ليش اليابان؟ أو ليش اخترت اليابان؟ هو من أكثر الأسئلة اللي كانت تجيني قبل من الأهل والأصحاب قبل لا أجي اليابان، أو حتى لما جيت اليابان من أصحابي أو زملائي اللي اتعرفت عليهم هنا، أو حتى من التعليقات في اليوتيوب. حقيقة أنا بدأت أشاهد الأنمي المترجم من سادس ابتدائي، وطبعا بعد دخلت متوسط يعني تقريبا على 2013-2014 بدأت تنمو في عقلي فكرة إنني أبغى أدرس في اليابان، أو إنني لما أتخرج بعدين من ثانوي حابة إنني أدرس الجامعة في اليابان. ظلت الفكرة في بالي يعني طول الفترة هذيك. مو بس لأني كنت أحب الأنمي، لكن حسيت نفسي حبيت البلد، حبيت ثقافتها، حبيت إن أنا أتعرف على شعبها، يعني ظل الموضوع يعني كهدف. فأتذكر لحظتها في أيام متوسط كان كتاب اللي هي قانون الجذب ميتشا هياترون، إنه يعني مرة هابين على الناس وصحباتي والبنات يعني وكذا. ف يوم كنا نتكلم عن الكتاب صرت أقول للبنات خلاص عشان أنا كله راح أتكلم عن اليابان، وكله راح أتكلم إني راح أدرس في اليابان علشان يوما ما بروح أدرس في اليابان. يعني أتذكر لحظات إن أني أيام ما كنت في المتوسط كنت مرة أبغى أجي أدرس في اليابان. طبعا بعدين لما رحت ثانوي وبعدين صرت أكثر واقعية، يعني إنها الواحد يفكر بشكل واقعي، وإنه خلاص بخلص ثانوي ويا إما بدخل جامعة في السعودية أو راح أكمل برا. بس أنا كنت ناوية إنني أكمل برا، وكنت حتى أخطط إنني أكمل في بريطانيا. بس بعدين بعد ما تخرجت من ثانوي حسيت إنه why not، يعني عن جد ليش ما أروح أدرس في اليابان؟ وتعرفوا إن أحيانا كذا الدنيا تعطيك إشارات وإنها تسهل لك أمور كثيرة في خصوص شيء معين، وكان في دعم من الأهل، وحسيت إنه يعني أمور تتيسر في اليابان. قلت أوكي، يعني أنا أصلا كنت هذا الشيء أنباه من قبل، يعني مش جديد، وكنت مستعدة إلى إن الصعوبة اللي راح تجيني فيه، بالعكس أنا أحب الصعب يعني. وإذا درست لغة سنتين يعني إن شاء الله بقدر مثل ما غيري قدر، أنا أكيد راح أقدر إن شاء الله. والحمد لله جانا قبول المعهد، وبعدين قبول يعني الحمد لله بعد البعثة، وقبول الأهل، وكان يعني كل شيء متيسر علي الحمد لله، يعني متيسر لي الحمد لله، وجيت اليابان. فيعني كان ليش اخترت اليابان؟ مثل ما قلت لكم أنا حبيتها وكنت حاطة لها كهدف لي، ورغم أنني تناسيت هذا الحلم بس بعدين تذكرته فجأة. يعني ناهيكم على أن اليابان عندنا في السعودية، وأتوقع حتى يمكن باقي بلدان العرب I don't know، بس إنه اليابان يعني كوكب اليابان، إنه يعني في النهاية لما حد يقول اليابان يحس إنه قد إيش إنها مرة واو. فشعور لداخلي لأني ودي أكون أدرس في هذا المكان اللي الناس قاعدين يقولوا عنه واو. يعني الموضوع بدأ يكون زي ما تقولوا إنه تحدي دراسي وفي نفس الوقت شغف داخلي، فالاثنين اندمجوا مع بعض وجيت اليابان. طب خليني أتكلم عن كيف مرت أيام المعهد عندي. أيام المعهد كانت مرة جميلة، مرة صعبة بس مرة جميلة. تخيلوا إن أنا مثلا في المعهد لمدة 6 شهور الأولى ما شفت أي أحد من ناطقين اللغة العربية، يعني عانيت شوي. يعني صحباتي السعوديات وغيرهم تعرفت عليهم بعدين يمكن بعد 5 شهور تقريبا من جيتي لليابان تعرفت عليهم. بس عموما يعني في البداية كان مرة صعب إنه ما في أي أحد يتكلم عربي كان معاي، وكنت لأن أنا طالبة على البعثة، فكان من شروط البعثة أنني أدرس في معهد اللغة بدوامين، دوام صباحي ودوام مسائي، يعني بحيث أنه يعني تتركز اللغة أكثر وما أدري إيش.
فكان هذا بحد ذاته مرة صعوبة أنني أدرس دوامين. ما لقيت أحد في دوامي الصباحي يتكلم إنجليزي، يعني أوكي لا تتكلموا عربي بس على الأقل تكلموا إنجليزي. اللي صادف أن دوامي الصباحي أغلبه آسيويين، وآسيويين من عمري يعني. أما بالنسبة إلى الدوام المسائي فهم أجانب أوروبيين بس مرة كبار، بس كانوا يتكلموا إنجليزي، بس اللي في الصباح كانوا ما يتكلموا إنجليزي بس كانوا من جيلي. لقيت صعوبة في إنني أتواصل مع الاثنين نوعًا ما. الأول لأن أوريدي ما عندنا لغة مشتركة، الثاني لأن أصلًا أوريدي مو من جيلي، مع إنني والله يعني بالعكس كانت علاقتنا فيهم مرة حلوة وكذا، بس إنه مو الصحبة. فبعدين قررت أنا لازم أعرف أتكلم ياباني بسرعة عشان أقدر أتكلم معاهم، لأن اللغة الوحيدة اللي راح نتشاركها هي هذه اللغة. فكان جميل الشعور إن كنا نتعلم من لغة مرة بسيطة. تعرف اللي what's your name, do you like apple؟ هذه الأسئلة البسيطة نتعلمها بالياباني. وأصير أني بعدين مع صاحبتي الفيتنامية اللي هي تشان يحليلها كذا نحب نتدرب على ما يخلص الكلاس، يعني يدوب إنه وش اسمش، وش تحبي، وش اسم أخوش، وش اسم أبوش. بس هذا يعني ما نعرف لين أصل يعني غير هذه المستوى، بس مع ذلك إن نحب ناخذ ونعطيه. فمضت أيامي الأولى كذا، بس الحمد لله يمكن لأنه كان عندي هذا الدافع اللي مرة بسرعة أنبغى أتعلم، مرة بسرعة أنبغى أختلط في الناس، خلاني أتعلم اللغة أسرع مما أني بعد كنت أتصور. فيعني هذه من بعض الأشياء اللي مريت فيها في فترة المعهد، وأشياء ثانية واجد طبعا ممكن أشاركها معاكم في فيديوهات ثانية. هل بعض الأحيان شعرت إن أني نادمة لأني جيت اليابان؟ بشكل عام يعني مو اليابان، إن أني طلعت برا أو إن أني درست برا، أحيانا يجيني ذا شعور الندم لما تعتريني مشاعر الشوق للعائلة وغيره وهذه الأشياء. أما إذا تكلمنا بخصوص اليابان، يعني إذا أني ندمانة أنني جيت اليابان بالتحديد، فأني أندم أحيانا بس لكن بشكل آني، يعني في نفس اللحظة بس، وبعدين أنسى الموضوع على طول. متى أندم أنني جيت اليابان؟ لما تعتريني مشاعر اللي لو مثلا أنا أدرس في السعودية، لو مثلا أنا أدرس في أمريكا، أو أنا مثلا أدرس في دولة اللغة الأم تبعها إنجليزية، راح أقول ما راح يعني أعطي نفس هذا الجهد اللي قاعد أعطيه هني. وبالعكس ممكن لو أعطي هذا الجهد اللي أنا قاعد أعطيه وأنا في اليابان ممكن يخليني the best of the best في مكان ثاني. بشكل عام يعني الكلام مو بس إلى اليابان، أتوقع إلى اليابان والصين وكوريا الجنوبية. أحس إن الواحد لازم يجيهم بشغف، لأن فيهم صعوبة صراحة، وغربة يعني شرق العالم غير عن غربة الغرب. يعني الواحد صح إنه صعب لما الواحد مثلا يدرس في أمريكا مثلا ولا أوروبا وغيره، بس لكن أيضا اليابان صعبة أكثر، لأن الواحد ما راح بس يواجه صعوبة اللغة وصعوبة الدراسة، لا راح يواجه أيضا صعوبة المجتمع، صعوبة الثقافة، أشياء الجديدة هذه أحيانا كذا إلا ما تصير تراكمات على الشخص يكره فيها حتى نفسه يعني، فما بالك في المكان اللي هو فيه. بس بشكل عام أحب اليابان أني، أحيانا عن جد تأكلني هوا، بس مع ذلك أنا مرة أحبها، وإن شاء الله يعني نرجع بشهادات ترفع الرأس. وبس وصلنا لنهاية الفيديو. أحس أن أغلب الفيديو كان فضفضة، بس أتمنى أنكم استفدتم منها، وإن شاء الله تعجبكم الفيديوهات الجاية، لأن في أشياء كثير حابة أني أتكلم معاكم عنها بخصوص اليابان. فانتظروني في الفيديوهات الجاية، ولا تنسوا اللايك والسبسكرايب، وتعليقاتكم تسعدني جدا. جامتانين. أيضا لا تنسوا تشوفوا الفيديوهات السابقة. جامتانين.